الكسكس طاب دابا طايب. هي الفحيله ديالي، شوف على الوجه فيها خاثره. دابا غنزيد غير شوية ديال المرقه خليتها. الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ كنتمنى من الله تكونوا دائما بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم اخوتي محمد شهالي الحريره. غير كيشوف الشتاء بدات شي شويه كيجي الوحم. الصراحة الحريره مزيانه في الشتوى الصراحه. الوحم ديالو صعيب والله، لا اما البيزاره يا اما الحريره. ودابا قال لي الصراحة شهيت الحريره، قلت له ما عليا عاد ندخل تتسخر والحريره ولا عادي. اليوم اخوتي ان شاء الله يا ربي غنشارك معكم الحريره، حيت والله الا عبر والجود. الوقت ديالها صراحة الحريره مزيانه دابا. كل سيمانه ان شاء الله يا ربي وقيلا نعملها كل سيمانه. كل سيمانه. محمد يحماق على شي حاجة سميتها بيصاره او الحريره عندي. هي العمر ديالو. دابا خوتي عندي هنايا البصله مطيشه مطحونين في ال hachoir. انا الصراحة الله نطحن كلشي في ال hachoir. شوف كيفاش المهم ديك الصراحة الله. طحني شي معوضه. نسيت عندهم هنايا في الكوكوت. عندي الربيع والبصله ومطيشه. صراحة الله مهنياني هذا ال hachoir. عندي هنا الحمص، ما عنديش بزاف، انا اصلا ما عنديش بزاف حيت خوتي ماشي. عندي هنايا مليحة ان شاء الله. كطرت في مليحة. شوف العطريه قدامي كاملة. اسم العطريه ديالنا. عندي هنا اليبزار، بلاش اليبزار بزاف باش ما عنديش شي حاجة. المهم العطريه كاملة بلاش غير بقى نخلي نعمل كامل اللي ما نعملهاش. يلا. بداية سميتو بنتي غنعمل شوية الملون. اخوتي تبارك الله، اي وحده كتعرف تعدل الحريره عي كنبغيو نشاركو معاكم اليوميات ديالنا. صافي هنا الزيت بلديه اخوتي ضروري، حيتاش كنعمر في القرعة صغيرة ما نقدرش نهز بيدونه كبيرة نبقى نطيب بيهم. ما ديروش اخوتي على هاد الروينه هادي. دابا غنعمل شوية التحميره. التحميره اخوتي تهرست لي القرعة ديالها، هي بقات هنا بلاصتها خاوية، تهرست لي من تاع هنا. شوية التحميره هكذا. ايوا صافي اخوتي، وهذا ما كان. دابا غنشعل عليها بوطه ونتلاقى معكم اخوتي بعد ما تشحرات لي لقامه هنايا الحريره ديالي. عندي هنايا الصلصه الطماطم، وعندي هنايا الضماد الحريره، مطيشه الحوك ضروري، هذيك راه ضروري اخوتي في الحريره. انا عندي في الفريغو كيما كنحتاجها كنجبدها، ماشي تا نحتاجها عاد نخرج نجيبها من الزنقة. عندي هنايا في الفريغو دابا خوتي لاول مرة غنشارك معكم التركية. كاين اللي كيقول لها الضرب، حنا هنا في طنجه كنقولوا التركية. عندي اخوتي هنا شوية الزيت بيضاء، زيت لوسيور ماشي بلديه. نعمل هنايا التركية. دابا اصلا الناس اللي عملوا التركية الزنقة يعني كاغا تبقاو يقسموه على جوج. غالية مابقاش رخيص. اللهم 3 دراهم نجيب لك نص بلاستيك انا ما تعدي. دابا غنعمل لها بلاقه. انتم اخوتي بعد ما عملت الغلاقه ديالها دابا غنستمر في التحريك ديالها باش ما تحرقش. باش ما تحرقش. دابا خصك كل ساعة تبقى تحرك فيه، تتسمع ديك طاق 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 طاق. الصراحة ملي تصدق مزيونه كنطرطق، وملي تصدق على حسب خصني نقص لها البوطه. ايوا خوتي نشاركو معاكم اي حاجة عملناها. كلشي كيعرف يعمل اي حاجة، انسان بنادم يشارك معاكم اليوميات ديالو صافي. اما تبارك الله راه كل واحد خيرو في دارو. انتم خوتي هي بقى طرطق دابا، خصني ضروري نبقى نحرك فيها. لا بنتي تحمق عليا، تحمق عليا في الزنقه، ملي نخرج ضروري خاصها ناكلها هي وديك ايس كريم د الشوكولا. راه كنطبقها بلا ملح، يعني ما نعمل لا ملح لا شي حاجة. كنطبقها عاد بلا ملح. كاين الناس اللي كيطبقوا يعني فيها كلشي ديالها في الاول، انا لا. نحرك عاود نديرو قمر. واحد الريحة ديال الحريره الصراحة بالنار طالعه. عاطيه النسمه. دابا غنعمل لها الروح هذا. لا شو ديك؟ دابا نشوفو عليها واش طلقات ولا. شوف اخوتي. شوفوا واش تحرقات ولا ما تحرقاتش. راه الصراحة شوف ما محروقة ما والو. حرقت. لا، ديك التركية مزيونه، التركية كطرطق. voilà، دابا غنعمل لها مليحة هنا. ملح اخوتي ما غنعملهاش بزاف على حسب الهداية ما كتاكلش الملح. لا، ملح ماشي صحية للعواول الصراحه، بحال حنايا ماشي مشكل، اما العواول الله سبحانه ماشي. خوتي ها هي التركية ديالي، شوفوا كيفاش طلعت صراحة الله وطلقات كاملة. voilà، تبارك الله. هداية. شنو عندي؟ شنو خليكم عندنا؟ معنا خوتي في الفيديو. الحريره ديالي، الحريره ديالي دابا واجدة، هما طابو الحمص قربوا الحمص طاب دابا طايب. هاهي الحريره ديالي، شوفوا على الوجه فيها خاطره. دابا غنزيد عيش شوية المرقه، خليها بهذا ديك الساعات غنطورها صافي نعملها في الدم شوية حيتاش ما عندناش بزاف، نعيد جوج بيهم صافي. دابا غنخلي هاد الاخر ديك الساعات غندورها صافي نعملها في الدوش وها هي طايبه. خليها. داز. هانتوما الحبيب ديالي، الحريره ديالي دابا واجدة، دابا غندورها. باش انا ما عنديش بزاف. هانتوما شوفوا كيفاش جات. كتشهي صراحة. انت اصلا انا عارفاك. لا، حريرة عندي حتى أصلا عندي في الدم انا حريرة، اصلا كراش. شوفوا على حمورة فيها. نشربها كل نهار. صراحة الله فيها واحد الحمورة. كاع. الله شهيت فيها خوتي. دابا غنخليها تغلي شي شوية وغنعمل لها هنايا المحمصة، حيتاش ما عملناش الشعرية، عملنا غير محمصة. حتى المحمصة صراحة الله كتجي مزيونة، كتجي مزيونة صراحة. والله دابا كنت نعملها بالشعرية، دابا ما بقيتش نعمل الشعرية، قليل الا عملت لها شي شوية. الا بغيتو تخلطوهم بالشعرية ومحمصة. ولا حسب، فهمتيني، حسب اللي كل شنو كيبغي. دابا عندي ملاقية ومغسولة، دابا غنخليها تبقى تغلي شوية الطنجرة، ديك الساعات عاد نضيف ونرجع معكم.